عارف بقى المشكله اللي بجد في ايه؟ ان الناس فاكرين ان الثانويه العامه مذاكره وحفظ وعدد ساعات ومجهود وكل الكلام ده، ولكن في الحقيقه ان هي اختبار نفس قبل ما يكون اختبار عقل. هتقول لي ازاي؟ اقول لك كان في ناس في عز الضغط وقعت. يعني انت اكيد حصل وشفت الكلام ده قدامك في المنطقه اللي انت ساكن فيها، او مثلا شخص كان معروف عنه ان هو دحيح جدا وشخص شاطر جدا جدا، والناس كلها خلاص بيقولوا ان دوت هيطلع الاول على الثانويه العامه، او دوت هيجيب مجموع عالي جدا، يعني كله عارف كده والناس كلها مركزه معاه، وفي الاخر وقع مثلا او ما جابش مجموع. واكيد دي حصلت كتير جدا. وشخص تاني بقى في عز الضغط، في عز التراكمات، في عز ما هو بادئ متاخر، محدش اصلا مركز معاه، محدش حاطط فيه امل ولو 1%، وبيجيب مجموع وربنا بيكرمه. هتقول لي طب ليه الكلام ده؟ هقول لك لان في حاجه احنا غافلين عنها، الا وهي علاقتك بربنا. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب. للي ما يعرفنيش، انا عبد الرحمن فريد، بقدم كونتنت عن الثانويه العامه وبتكلم في حاجات تانية كتير. لو عجبك محتواي ما تنساش تعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس طبعا عشان يوصلك اشعار اول ما انزل فيديو، واعمل لايك للفيديو ده عشان يوصل لاكبر عدد من الطلاب. ويلا بينا نبدا الفيديو. في الحقيقه ان موضوع الفيديو دوت مهم جدا جدا، وباذن الله هتطلع من الفيديو دوت فاهم ازاي علاقتك بربنا والتزامك هيقدروا ينقذوك في اصعب فترات حياتك، وهتقدر تعدي بيهم ضغط امتحانات الثانويه العامه. وهقول لك برضو على روتين لذيذ كده انا كنت بعمله ايام الامتحانات وربنا كرمني بيه. صلي على النبي في الكومنتات ويلا بينا نبدا الفيديو. وباذن الله في الفيديو ده هنتكلم في 9 نقط او 9 اجزاء، طبعا ما تتخضش. كل جزء باذن الله مش هياخد معانا دقيقه او اقل، كمان ممكن مثلا 40 ثانيه، لان يعني الحمد لله انا ما بحاولش ان انا اضيع وقت الطالب مثلا. فانا ببقى عارف ان الطالب اللي بيتفرج عليا في فتره مهمه جدا ووقته مهم، فانا ما بحاولش اضيع وقت حد. حتى يعني بفضل الله لو دخلت عندي على القناه هتلاقي الفيديوهات بتاعتي 5 دقائق 6 دقائق، فرنج بالكتير في ال7 دقائق، يعني ما بطولش عن كده. فان شاء الله هنتكلم في 9 نقط. هقول لك هنتكلم في ايه بحيث برضه تبقى عارف احنا ايه الفيديو مبني على ايه وهنتكلم في ايه في الفيديو. طبعا الفيديو هيبقى دسم جدا وانا متحمس ليه جدا. وان شاء الله هنتكلم في الجزء الاول ليه الجانب الديني مهم اصلا في ثانويه عامه، يعني بل مهم في الحياه. والجزء الثاني هنتكلم هل الدعاء فعلا يفرق معاك، وهل الدعاء فعلا يقدر يغير القدر. والجزء الثالث هنتكلم طبعا عن حسن الظن بالله. والجزء الرابع هنتكلم عن التوكل الحقيقي. والجزء الخامس هنتكلم ان ليه ربنا ممكن يأخر النتيجة او ممكن يأخر نتيجة تعبك. والجزء السادس هنتكلم عن العبادة وتأثيرها على التركيز. والجزء السابع برضه هنتكلم عن الذنوب وتأثيرها برضه. والجزء الثامن هنتكلم على انك ما تقارنش نفسك. والجزء التاسع هنتكلم على ان ربنا لا يضيع السعي. فدول ال8 نقط الرئيسيين اللي ان شاء الله الفيديو هيكون مبني عليهم. فاعمل لايك جميل، كوبايه الشاي بتاعتك، ويلا بينا. الجزء الاول معانا ليه الجانب الديني مهم في ثانويه عامه، بل يعني بمعنى صح مهم في الحياه، بس احنا خلينا دلوقتي في ثانويه عامه، يعني خلينا في السنه دي. ليه الجانب الديني مهم جدا في السنه دي؟ هقول لك دلوقتي. انت حاليا يعني عايش تحت ضغط، خوف من المستقبل، خوف من الناس، خوف من الفشل، يعني خوف برضو من النتيجه. طب يعني مين اللي هيطمنك وسط كل ده؟ يعني كل اللي انت عايش فيه ده مين اللي هيطمنك؟ يعني ربنا قال الا بذكر الله تطمئن القلوب. وركز هنا في انه قال يعني تطمئن، يعني ما قالش مثلا ترتاح شويه او حاجه، قال تطمئن. يعني معنى كده ان في طبعا اطمئنان وسكينه. طبعا كن مع الله يكن كل شيء معك، يعني دي معروفة أكيد. ناس كتير بتكلمني وإحنا تعبنا ومش قادرين وخلاص وجبنا آخرنا حرفيا. أنت يمكن تكون ما تعبتش من المذاكرة، يعني ما تعبتش من المذاكرة ذات نفسها أو هلكت من المذاكرة، على قد ما أنت تايه نفسيا. طبعا ما تستهترش بالجانب النفسي، ما تستهترش بالجانب النفسي خالص، لأن دوت مدمر. يعني أنت لو نفسيتك بايظة حرفيا مش هتعمل اي حاجه في الحياه، حرفيا مش هتنجز ولا هتنتج اي حاجه. فما تكبرش في الموضوع دوت. لو انت فعلا نفسيتك تايهه او انت تايه نفسيا او مضطرب نفسيا، مش هتقدر تذاكر او تنجز اي حاجه. فتمام، ممكن يكون في ناس منكم حاليا بيتفرجوا عليا والكتاب مفتوح قدامهم، ولكن يعني قلبهم مقفول، فاهم؟ اللي هم الناس تعبت، الناس دي تعبت حرفيا. طب النقطة التانية، هل الدعاء فعلا بيفرق؟ وهل الدعاء فعلا قادر يغير القدر؟ طبعا الناس دلوقتي اللي بتتفرج عليا، ايوه انت بتوصف مشكلة ليا، وايوه انت فعلا الموضوع ده عندي، طب ايه الحل وكده؟ ما تستعجلش، والله جاي لك في الكلام. وكل الكلام اللي انا هتكلم فيه وكل المشاكل اللي انا هتكلم فيها حاليا هيبقى حلها حاجة واحدة بس. وهقول لك طبعا على الروتين بتاعي في فترة الامتحانات، اللي هي أسوأ فترة هتعدي عليك، أسوأ فترة هتعدي عليك في ثانوية عامة، واكتر فتره يعني فيها ضغط. اقول لك على الروتين بتاعي اللي انا كنت ماشي بيه، ويعني الحمد لله ارتحت بيه وكانت نفسيتي كويسه جدا. وما كنتش حاسس بالضغط اللي هو قد كده يعني. تمام، خلينا في النقطه التانيه، هل فعلا الدعاء قادر ان هو يغير قدري؟ والله الدعاء في ناس كتير بتتعامل معاه على انه حاجه رمزيه، بمعنى ان الدعاء ده عباده، الدعاء ده عباده وعباده عظيمه جدا، وناس كتير يعني غافله عنها طبعا الا من رحم ربي. يعني حبيبك النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لك ان الله حيي كريم يستحي ان يرفع العبد يداه
الا وان يضع فيهما خيرا. يعني انت متخيل الجمال، متخيل جمال الحديث ذات نفسه. يعني انت ايديك ديت ما بتنزلش الا وفيها خير ليك لما بترفعها كده وتدعي لربنا، لان انت في الموضع ده طبعا بتبين ضعفك لربنا. فانت متخيل ان ايدك دي ما بتنزلش الا وفيها خير ليك. فطبعا يعني انت ازاي مش مستغل، يعني ازاي مش بتستغل الموضوع دوت ليك بالذات في الفتره ديت، وان انت محتاج كل حاجه، يعني انت محتاج الخير في الفتره دي، ومحتاج ان انت تدعي كتير طبعا. فحبيبك النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لك الدعاء هو العباده. يعني انت لما بتدعي كده انت مش مجرد ان انت بتطلب حاجه من ربنا، ولكن طبعا انت بتبين ضعف. تخيل معايا ان انت داخل لجنه الامتحان وداخل تحل الامتحان، يعني ماده صعبه، الناس كلها خايفه ومرعوبه، انت جبت اخرك، يعني جبت اخرك في الماده ديت، وما كانش في ايدك ان انت تعمل حاجه تانية. وانت دعيت ربنا طبعا، صليت الفجر وصليت لك ركعتين بالليل كده ودعيت ربنا ورايح الامتحان، ودخلت اللجنه الناس كلها مرعوبه ودخلت اللجنه، ولكن افتكرت ان ربنا قادر يسهل عليك الامتحان ده وتخرج مبسوط منه ومجبور الخاطر، وقادر فعلا ان هو يجبرك. فيعني يا جماعه والله العظيم دي لوحدها طمأنينة فعلا، والله العظيم دي طمأنينة ومش هتحسها. يعني انت مش هتحس بالكلام بتاعي دوت غير لما تخش لجنة الامتحان ده وتفتكر الكلام ده، والله العظيم. الجزء التالت معانا طبعا، والجزء المحبب الى قلبي، حسن الظن بالله. والجزء اللي ناس كتير طبعا فاقداه، او نقدر نقول ان هم يعني مش واخدين بالهم من الموضوع ده، او مش في دماغهم. يعني الموضوع ربنا في الحديث القدسي بيقول انا عند ظن عبدي بي. يعني انا عند ظن عبدي بي، انا متأكد ان ربنا، عندي احساس يا اخي، يعني انا عندي احساس كده ان ربنا مش هيضيع مجهودي، مش هيضيع تعبي، مش هشمت فيها حد، وانا مش خايف، انا فعلا مش خايف. فانت كده احسنت الظن بالله، انت كده احسن. خلي عندك الاحساس ده، يعني يا اخي خلي عندك النية دي، خلي عندك الاحساس دوت. جزاء احسان الظن ان تنال ما ظننت. جزاء احسان الظن ان تنال ما ظننت، اللي انت ظننت في ربنا ومش هتحسه. يعني انت مش هتحس بالاحساس اللي انا حاسه حرفيا غير لما تجرب الموضوع، تحس بالطمأنينة، ان انت خلاص انت مش خايف. يعني الناس كلها خايفة وانت مش خايف. فيعني أسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا ممن أحسن الظن به. وخلي بالك من نقطة مهمة جدا، إن في فرق بين واحد بيذاكر وهو واثق في مذاكرته، عنده حتة الغرور دي، أنا مذاكر، يعني أنا مذاكر أخاف من الامتحان ليه؟ وفي واحد تاني بيذاكر وهو مؤمن بالله، ويعني عنده يقين بالله إن هو ربنا قادر يفتح عليه في أي لحظة طبعا، ومش خايف. فأنت خلي بالك، احذر من النقطة دي طبعا. وما تمشيش مع كلام الناس. يعني انت ما تمشيش مع كلام الناس، لان الناس مش هتاخد منهم غير كلام. يعني واحد يقول لك انت بتعمل ايه، انت مش هتلحق، انت ما مش عارف ايه، انت فاكر باللي انت بتعمله ده انت هتوصل، انت مش عارف اخرك كام، انت مش عالم ذره، انت مش عارف ايه. والله العظيم الناس مش هتاخد منهم غير كلام، وفعلا وقت ما هتوصل هتلاقيهم برضو جايين وانت مش عارف ايه. فما تركزش مع كلام الناس، لان انت لو ركزت مع كلام الناس مش هتوصل لاي حاجه. وطبعا استودع ربنا المذاكره اللي انت بتذاكرها، وانت قاعد بتذاكر لسه هتذاكر. خلي عندك نيه، خلي عندك نيه ان انت بتذاكر مثلا عشان تفرح والدك والدتك، بتذاكر عشان توصل لحلمك. يعني خلي عندك النيه دي، بحيث ان انت وانت قاعد بتذاكر باذن الله يعني بتاخد حسنات. النقطه الرابعه معانا هي التوكل الحقيقي. في ناس والله العظيم فاهمين الدين غلط. في ناس يعني ممكن يسيبوا المذاكره، يسيب السعي بتاعه، يسيب الشغل بتاعه، يسيب ايا كان الحاجه اللي بيعملها، وما بياخدش بالاسباب ويفضل يدعي مثلا. طب هل انت كده ربنا، يعني ربنا هيجازيك مثلا، او ربنا هيديك على قد تعبك؟ طب فين انت سبت المذاكره خالص وبتدعي؟ احكي لك قصه جميله جدا كده عن الرسول صلى الله عليه وسلم. كان جاله اعرابي وكان معاه ناقه، فكان بيقول الرسول يعني ان انا اربطها واتوكل، اعقلها واتوكل، ولا اسيبها وامشي كده واتوكل على الله، يعني محدش هياخدها. الرسول صلى الله عليه وسلم قال له اعقلها وتوكل، يعني خد بالاسباب. فاكر طبعا ان هو يعني لو توكل على الله وسابها كده يعني محدش هياخدها. انت طبعا توكل على الله، ولكن حط تحتها 100 خط، خد بالاسباب. يعني ما تسيبش مذاكرتك، ما تسيبش السعي بتاعك، ما تسيبش كل الكلام دوت، وتفضل تدعي ربنا وتعمل. طب انت ما بتسعاش اصلا. ربنا بيقول وان ليس للانسان الا ما سعى. يعني انت بتؤجر على سعيك، ولكن طبعا احنا بندعي ربنا ان هو يعاملنا بكرمه. فانت خد بالاسباب واسعى، توكل على الله، خد بالاسباب واسعى وذاكر واعمل اللي عليك. والجزء الخامس معانا، ليه ممكن ربنا ياخر نتيجه تعبك او ياخر نتيجتك؟ في الحقيقه الموضوع ده مؤلم جدا جدا، لان احنا كلنا ما نعرفش الغيب طبعا. وطبعا لو علمت من الغيب لاخترت من الواقع، يعني هتختار الطريق اللي ربنا، الطريق اللي انت فيه او الواقع اللي انت فيه، والطريق اللي ربنا طبعا راسمه لك ومختاره لك طبعا. وفي الموضوع دوت ما اقدرش استشهد غير بقصه سيدنا موسى، لما طبعا خرج مع بني اسرائيل. انت متخيل، تخيل المشهد كده معايا، يعني كان قدامه البحر وفرعون وراه. الناس طبعا اللي معاه قالوا خلاص يعني انا لمدركون، احنا كده انتهينا. هو طبعا قال ايه؟ كلا ان معي ربي سيهدين. يعني انت شوف اليقين في اعلى مستويات. وطبعا كل اللي اقدر اقوله لك ان انت ممكن تبقى حاسس ان انت متاخر، ولكن ما تعرفش ربنا مخبي لك ايه. الجزء السادس معانا، العباده وتاثيرها على التركيز. طبعا الصلاه طبعا، ان الشخص اللي ما بيصليش انت كده في كارثه، انت في مصيبه حرفيا. او الشخص اللي بيصلي ويقطع،
انت في غفله حرفيا، وراجع نفسك، لازم تراجع نفسك فورا. الصلاه مش بس عباده يا جماعه، والله العظيم الصلاه مش بس عباده، ولكن ديت اعاده ضبط القلب. طبعا اللي عنده مشاكل في الصلاه او ما بيصليش او بيصلي ويقطع، فانت في مصيبه حرفيا، انت في غفله ولازم تراجع نفسك فورا. من الفيديو دوت انا بقول لك لازم تراجع نفسك فورا. انت ممكن تبقى قاعد بتذاكر كده مثلا، قعدت ساعتين وحسيت خلاص ان انت انخنقت مش قادر، وتقوم مثلا تصلي ركعتين بترجع قاعده تاني. ممكن تبقى انت من غير مذاكره او غير اي حاجه مره واحده كده انخنقت، حاسس ان انت مخنوق، مش قادر حرفيا من غير اي سبب كده، بتصلي ترجع قاعده تاني. فديت مش عباده بقى، لكن دي وسيله اللي هو لضبط القلب بتاعك وللراحه بتاعتك، يعني دي وسيله للراحه. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيقول ارحنا بها يا بلال، اللي هي الصلاه، يعني ارحنا بها يا بلال. فشيء مهم جدا، شيء مهم جدا. والشخص اللي يعني مقصر في موضوع الصلاة دوت، راجع نفسك، راجع نفسك، راجع نفسك. الجزء السابع طبعا عكس الجزء السادس، اللي هو الذنوب وتأثيرها النفسي عليك. طبعا انا مش هقول لك هنا كلام جلد ذات، ومش هطول خالص، ولكن هقول لك حاجة واحدة بس، ان انت حرفيا الذنوب ديت يعني بتتقل قلبك حرفيا، هي سبب كل حاجة وحشة، هي سبب خنقتك، سبب تعبك النفسي، سبب كل حاجة وحشة في حياتك الذنوب. وهنا اشهر حاجة ممكن نقولها ان هي الابيات بتاعت الشافعي المشهورة، طبعا الامام الشافعي: شكوت إلى وكيل سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدي العاصي. راجع الجملة كده، يعني الكلام حاول انت الكلام تعديه على دماغك كده: نور الله، العلم نور ونور الله لا يهدي العاصي. بس مش هقول لك اكتر من كده. حاول ان انت تبعد عن الذنوب، حاول كل ما تذنب ان انت تتوب، او تعمل ذنب ان انت تتوب. التائب من الذنب كمان لا ذنب له. الجزء الثامن معانا: ما تقارنش نفسك، ودي واحده من اكتر الحاجات اللي هتدمرك حرفيا لو شغلت دماغك باللي راح وباللي جه وفلان خلص وده عمل وكده. ربنا خلق لكل واحد طبعا رحله مختلفه، لكل واحد قدرة تحمل مختلفة عن التاني. طبعا سيدنا نوح عليه السلام دعا قومه 950 سنة. سيدنا يوسف عليه السلام دخل السجن سنتين. ولكن كل واحد ليه توقيت مختلف، فما تقارنش نفسك بحد، خليك انت مع نفسك بس. حاول ان انت تبقى احسن من امبارح. انت متخيل؟ حاول ان انت تبقى احسن نسخة من نفسك، حاول ان انت تطور من نفسك كل يوم. النهارده لا، انا فعلا احسن من امبارح. فانت متخيل؟ وبس. والجزء التاسع معانا والاخير: ربنا ما بيضيعش السعي، او ممكن نقول ان الله لا يضيع اجر من احسن عملا. انت مش مطالب غير بالسعي، مش مطالب بالنتيجه خالص خالص. طبعا ممكن ربنا يكرمك بحاجه يعني اكتر من اللي انت توقعتها، واكبر من اللي انت كنت عايزها اصلا، وده كرم ربنا طبعا. فخلي عندك يقين في الحته ديت، وخليك عارف ان ربنا مش هيضيع تعبك. ودي النقطه دي لوحدها قادره تريحك طبعا، وتشيل عنك افكار كتير طبعا ممكن ما تخليكش تذاكر او تعطلك. وفي الاخر هقول لك خلاص، انت داخل على اصعب مرحله في حياتك، اكتر مرحله فيها ضغط نفسي، يعني الليفل بتاع الضغط النفسي عندك في الوقت ده او في التوقيت ده هيبقى في السماء. فحاول انت تقسم يومك ما بين صلاتك ومذاكرتك، او العباده بتاعتك ومذاكرتك. حاول ان انت بالليل تصلي قيام الليل، حاول ان انت تحافظ على قيام الليل، لان حرفيا قيام الليل ده كنز والله، وناس كتير ناس كتير غافله عن الموضوع دوت. فحاول ان انت تلتزم بالصلاه في المسجد، حتى لو الشهر ده او الشهرين دول حاول ان انت تلتزم في المسجد. صلاه الفجر طبعا، صلاه الفجر مهمه جدا جدا جدا. وممكن نخرج من الفيديو دوت بكام كلمة، اللي هو ممكن نقول: ادعي، صلي، استعن بالله او توكل وكمل. بس مش عايز منك اي حاجة تاني. انا كنت في ايام الامتحانات بتاعتي بفضل الله، يعني كنت بصحى قبل الفجر بحوالي ساعة، كنت بصلي براحتي قيام الليل، كنت بدعي. واحلى حاجة يعني، يا سلام كده لما تدعي في الركعة بتاعت الوتر. انت مثلا صليت ركعتين او 4 ركعات، اتنين واتنين، والركعة الوحدانية ديت بتدعي واقف بتدعي كده، فشعور جميل طبعا. وصلاة الفجر في المسجد. حاول ان انت ما تأثرش في علاقتك بربنا، وربنا بإذن الله يكرمكم. انا عارف ان الفيديو كان طويل والله العظيم، وانا حتى يعني انا صوتي راح، بس يعني والله العظيم فيديو فيه كمية استفادة، وفيديو دسم شوية، ولكن والله العظيم لو مشيت بالكلام دوت هتبقى في حتة تانية وحياتك هتتغير 180 درجة. بس كده يعني، ألقاكم على خير واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.